بعد الميت وضروه تبهكار أذكر ميراج أحمد مغتا الله صلى الله يا رسول الله وسلم حضرت أبو المدين يفاني أو يعيبك الجن في قرباني الله صلى الله يا رسول الله وسلم ومن يعني أجهد عايبي وهي ما تسمن وقلن يغداني الله صلى الله وسلم يا رب فكران ضلال ضيكم يا بيكم سيوم وجمشكم الله صلى الله يا رسول الله وسلم الشيخ طالت اليوم صلى الله عليك حبيبي